السلام عليكم الاخوان ديالي، تحياتي لكم. اخي محمد، واقيلا مشي سوق الزيتون ديالنا وصافي ياك اخي محمد؟ هي اللي فيها. هي اللي فيها. اصلا حتى شي حد ما بقى كيعجبو القهوة ديالنا. كما قال لي واحد البارح، مشي نسقط الزيتون ديالي، هي اللي خدامه، ولكن شكون باش بقى عدلهم بحال هادي؟ مشكلة. دابا نمشي نسقط الزيتون، نشوفوا شي واحد يعدلنا بحال هادي، نمشيو نسقط الزيتون. وما تنساش تجي تسقط معنا الزيتون، نعطيك باش دوز العام ديالك. هاد العام الزيتون رخيص، الحمد لله، خدامين مع راسنا وعندنا الزيتون ديالنا، اللهم لك الحمد. ان شاء الله اخي محمد القهوة هادي. صح اخي. غادي بعدا نجيبو شي كاس ديال الماء، نشربو بعدا شوية ديال الماء، لا غير باش نشربو القهوة ديالنا. هاد اللعيبة هاد الكاس ما عرفتيش كتعجبني. نشربو هاد القهوة اخي محمد، نشربو عليها هاد الكاس الماء، يا الله باش نصب الزيتون. مشى القضية. بسم الله. اوه شوف شوف، لا مش هي القهوة. الحمد لله، قطع الله ديال الخير وجيبها سقط وتبعني.